السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهمية قراءة سورة البقرة. سورة البقرة ستغير من أمرك شيئا. هي معجزة الله في سطور، هي الدواء لأكثر من 1000 مرض، هي قوتك التي ستشعر بها بعد ضعف وانكسار، هي القوة التي ستهلك كل شيطان أهلك روحك وحياتك، وهي القوة التي ستحميك من أذى شياطين الجن والبشر، وهي القوة التي ستهلك كل ساحر قد تجبر. ستعطيك قوة وحماية لجسدك وروحك ويومك. اقرأ سورة البقرة كل يوم لتطهر أيامك وتجعلها مباركة. سترى أمورا تسعدك، وترى أشخاصا يقتربون منك حبا وودا ولطفا، وسترى أهدافك تقترب وتحدث في أرض الواقع. سورة البقرة تحمل في سطورها أسرارا عظيمة لم نكتشفها بعد، ولكن نستطيع أن نشعر بها ونلمسها عند قراءتنا لها مرارا وتكرارا. ستهلك قرينا قد تربص بك في حياتك ليدمرك، وستهلك حسدا أو عينا وقفت في طريقك، وستمحو سحرا قد وضع لك وأنت لا تعلم ولن تعلم. ستيسر أمورك التي تعسرت في حياتك، وتقرب حلما كان بعيدا، وتجعل رزقك في السماء بيدك بإذن الله وفضله. ألزموا قراءة سورة البقرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.